فرج الغفران والمحضر والإخوة الباقين عجل نصرنا وبحق العيد دروس الكتب والفخر نعم الغوث فادفع شرنا وبشيخنا علي وابنه وشهاب الدين تمم قصدنا الله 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 حسبنا ربنا جلنا مطلوبنا وبسر الفخر والغوث الذي حل في عينات فاهزم خصمنا وابنه الحامد والمحضر ثم الحسين أهلك إلهنا والفقيه الحبر والشيخ الذي حل في مكة سهل صعبنا وجمال الدين جدي وابنه العدروس الحبر فانصر جدنا الله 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 حسبنا ربنا جلنا مطلوبنا وبشيخي وإمامي والدي قدوة الدين ومصباح حدنا ربنا فانفع بهم يا ربنا واكفنا كل مهم وعن ربنا عجل بهم مطلوبنا واكشف الحال الذي حل بنا سادتي إني بكم جار لكم ما خاف قد دايما أونا الله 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 حسبنا ربنا جلنا مطلوبنا صنتم الناس فمن ذا مثلكم يا عز الناس يا كنز الغنى أنتم الأقطاب والأوتات يا خير من حاز المثاني والسنا إلى من غيركم يا سادتي ألتجين حانا خطب أودنا ليس لي ملجأ سواكم فادركوا هيا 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 ها هنا الله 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 حسبنا ربنا عجلنا مطلوبنا هيا هيا عجلوا لغارة يدرك العبد بها أقصى المنى ربنا فاكشف بهم مكروهنا واحمنا من كل خدب أمنا خدمها بالمصطفى الهادق فينا كل شر وعدو يا ربنا وصلاة وسلاما دائما يتغشى بها كل هنا وعلى آل وأصحاب ومن بعدهم ما لاح برك أو سنا الله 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 حسبنا ربنا عجل لنا مطلوبنا آمين يا الله آمين يا الله بهم يا ربي آمين يا الله على تفرج كربي آمين يا الله أنت إلهي حسبي آمين يا الله على البغاة الكائدين آمين يا الله عجل برفع ما نزل آمين يا الله إنك لطيف لم تزل آمين يا الله غيرك عز وجل آمين يا الله ولطيف بالعالمين آمين يا الله ربك فينا شر العدا آمين يا الله واخذهم وبديدا آمين يا الله اجعلهم لنا فدا آمين يا الله وعبرة للناظرين آمين يا الله يا ربي شدد شملهم آمين يا الله يا ربي فرق جمعهم آمين يا الله يا ربي قلل عداهم آمين يا الله واجعلهم في الغابرين آمين يا الله ولا تبلغهم مراد آمين يا الله ونارهم تصبح رماد آمين يا الله بكافها يا عين صاد آمين يا الله بالحال ولو خائبين آمين يا الله وشر كل ماكرين آمين يا الله وعين وغادرين آمين يا الله وعين والساحرين آمين يا الله وشر كل المؤذين آمين يا الله من معتد وغاصبين آمين يا الله ومفتر وكاذبين آمين يا الله وفاجر وعايبين آمين يا الله وحاسر والشامتين آمين يا الله ربنا يا ربنا آمين يا الله يا ذا البهاء وذا السناء آمين يا الله وذا العطاء وذا الغنى آمين يا الله أنت مجيب السائلين آمين يا الله يسر لنا أمورنا آمين يا
واشرح لنا صدورنا آمين يا الله واستر لنا عيوبنا آمين يا الله أنت بستر قميص آمين يا الله واغفر لنا ذنوبنا آمين يا الله وكل ذنب عندنا آمين يا الله وامنن بتوبة لنا آمين يا الله أنت حبيب التائبين آمين يا الله أرجاء سيدنا الرسول آمين يا الله والحسينين والبتول آمين يا الله والمرتضى بالفحول آمين يا الله وجاء جبريل الأمين آمين يا الله ثم الصلاة والسلام آمين يا الله على النبي خير الأنام آمين يا الله وآله الغر الكرام آمين يا الله وصحبه والتابعين آمين يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم
يعلم ما تكتمون وإن أدري لأنه فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم. يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء، يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء، وعافنا يا إلهي من نوازل بل وهب لنا الخير كل واهدنا بهداك. يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء، ونستعينك ونستغنيك آمن سواك يا صاحب الفضل والإحسان نرجو عطاك، كل المطالب كلها في رضاك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. إياك نعبد ونشهد مشهدنا نراك ونشهد أنك ترانا نور عين استفاق طابت شواهد مشاهد من يوالي ولك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. ومن على سنة الهادي يراك ومن قرأ للقرآن أوها بحاكي نبك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. منك إليك تحقق أن هذا حكى وصار قلبه وقلبهم تلا من صفك بالفهم والعلم والتعظيم يا الحسن يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. هذا لمن كان حظه منك وافر هناك في سابق العلم جاءت لاهقا من قضاء وأدركته العناية حيث جيت وجهك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. يسعى ملبي مجيبك صار سمع داء منك إليك وخيم حتى ساهت فينا الهنا والمنى والبسط شئت وشك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. ربي يا ربي حبلي في رجاء من رجا واقبل دعائي وقاربني مع من دعا. أنت حسبي وعوني فاشفني بشفاك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. قلبي وقلبي والبسني لباس الكياك وانقذي روحي بذكرك واحميني بهما وحببك لي وحبب لي محبة لك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. أستغفر الله غفرانك لمن قد أصاب واسلك يقيني وثبتني ثبات أولياء والحمد لله واختمها بطابع لك صلاة ربي وسلم ما نزل مسلمك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. على النبي المصطفى محمود خاتم بيك عدد حياة الذي يحيا به من حياة والآل والصحب والحقن به اسم فيك يا أرحم الراحمين الطف بنا في قضاء. يا من الخائفين نجينا ممن يا أخاف من الخائفين نجينا ممن أخاف. يا
ولي الصالحين كن موالينا وكاف يا جليس الذاكرين اهدنا سبل العفاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف يا مجيب السائلين ربنا واغفر وعاف نستعينك يا معين شفاها أحسن شفاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف هب لنا فتحا مبين جاء بنسر مواف واكفي شر الماضين كفوهم عنا كفاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف والعتاة الظالمين حطوهم حتى تلاف شرهم فيهم مبين منهم وفيهم مضاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف خاسرين مدبرين ذهبوا بالانصراف مرتدين هالكين في شفا جرف الهياف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف والطغاة الباغين اكفهم يا خير كاف حسبنا الله المعين هو لا خلاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف وكفى المتوكلين كل شر من مخاف هو رب العالمين وإليه الانعطاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف كحفنا الحسن الحسين من سوى ما نخاف وصلاة كل حين وسلام الله واف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف تبلغ الهادي الأمين وآل يصحب العفاف ختمها للمسلمين المساكين الضعاف غارة الله المتين هو بهم أرحم وراف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تب علينا سامحنا بما جنينا يا تواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا تواب تب علينا اغفر لنا ولوالدينا يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال دنيا وآخرة يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج يا الأكفان الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأخفان يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا والعفو عما قد مضى يا الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة يا وقبول الله رضا يا الله رضا يا الله بتوبة قبول أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ونتوب إلى الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم يا رب سألك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا يا رب سألك بحق ذاتك اغفر لنا ولوالدينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بخر جودك مليان جود لنا بالغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
نزيان من ذنوبه وحلال خايفين كتبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران ربنا نستعفيك ربنا نسترضيك ولنا ظن فيك يا رجاح الإيمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران لا تخيب راجي تحت بابك لاجي لم يزال في الداجي قائلا يا حنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران بأعظيم الأسماء وصفات الحسنى والملائكة جمّا وبجاه القرآن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الختمي سيدات النسوان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران بالنبيين الجامع أبينا آدم وبنوح الأقدام وخليل الرحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران بالنبي ابن مريم وبحود الأكرام وبحادون العام والنبي ابن عمران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران وبجاه الأصحاب وبجاه الأقطاب والولي العواب شيخنا بسودان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران بمشايخ الإسلام أهل علمي وحكام والولي بن بسطام والولي بن جيلان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من الله نرجو الغفران
يا إله العالم يا إله العالم بهلي تربة بشار الفقيه مشهار والعلوي الأبرار من بهم حالي زان بحل عينات اليوم ما كما هم في القوم وإن بدأ مني لوم يطلبوا للغفران بالحسن بن صالح بحر نوره طافه لا تكن لفاضه يا صمد يا منان مثل شيخ المشهد يا إله ابن ناصر أحمد وأبي ثم الجد يا إله العالم المعالي لهم شان يا إله العالم يتلنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب يا إله العالم وبفرحة يعقوب يا إله العالم أين زالت الأحزان يا إله العالم ربنا اغفر وارحم يا إله العالم واعف عما تعلم يا إله العالم فإن جودك قد عم يا إله العالم انسى خلقك والجاه يا إله العالم ودروس القرآن يا إله العالم واجتماع الإخوان يا إله العالم دعاء الرحمن يا إله العالم سرهم والإعلان يا إله العالم والحبيب المحضر يا إله العالم قائما بالأسحار يا إله العالم قائلا يا غفار يا إله العالم جد لنا بالغفران يا إله العالم استجب لي واسمع يا إله العالم ولنا الكل أجمع يا إله العالم ولمن لك يضرى يا إله العالم طالبا للإحسان يا إله العالم وصلاة تترى يا إله العالم لمن خص بالإسراء يا إله العالم وذويه طرا يا إله العالم في جميع الأزمان يا إله العالم يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمال فامنن علينا بالإقبال واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب هذا وقلبك الأسباب مستتكا بعدما ما يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رمى عبدك فادرك برحمتك في الحال يا مجد الخلق طورا ومسيح كل برا أسألك أسبل صدرا على القبائل والأخطار يا من يرى سر قلبي حسبي تلاؤك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واسلك سودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك سنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك الدائم الحال يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من جوع الظلم وإبكي وسوء الفعل والترك وشهوة الكل والقال وحب دنيا زميمة من كل خير أقيمة في حلب البلايا مقيمة وحشها عفت واشغال يا ويح النفس القوية عن سبيل سوية أضحى تروج عليها وقصدها الجاه والمال يا ربي قد قلبتني وبالأمان
سبتني وفي الخصوص كبتني وقيدتني بالأقبال قد سألتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي انظر إلى القوم النجاة قد استعنتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى القلب أنجا قد استعنتك ربي على مداوة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى القوم يا ربي يا خير كافي احلل علينا العوافي فليس شمسا مخافي عليك تفسر واجمال يا علم سر منا لا تدقي سترنا وعبنا وقوانا وضلنا سقنا لا إله إلا الله يا ربي عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لثوابك وغيث رحمتك حطاك وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره فاهزم بيسرك عسره بمحض جودك والإفضال وامن عليه بتوبة تغسله من كل حوبة واعصمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علوت عن ضرب الأمثال جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال يا ربي أنت نصيري ولقني كل خيري واجعل جنانك بصيري واختم بالإيمان الآجال وصل في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدار والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمد سرا وجهرا وبالغدايا والآصال يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فدرك إليه درك قبل الفناء والحنان يا أم الدنيا والدين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى
يزيل المنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محبا للصالحين يزيح كل الحرام يكحر كل الذكام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين مسكين غيث عانا في مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين ربي حينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤال رب استجب لي أعطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك عملنا طويل فجد على طامعين رب الغفار هنا بفعل ما لا يطاق فمن بفضل ضلال لمن بذنب رحيم واغفر لي كل ذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب واكفي عذى المعذنين وقدر أحسن ختام لزمدنا الإنسان وأنا حكم الحمام وزرت روح الجبين ثم صلح وسلام على شفيع الأنام والعالي نعم الكرام وصحبي والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين مشايخ الحضراء سالنا نذرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله مشايخ الحضراء سالنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله نبدي بحمد الله ونستمد بالله بجاه أهل الله نفوز بحول الله بفضله الجميل يذللنا العجيب بالحال والأيدي والقول لله وبعد جاء النظام منا شريف الضخم عاني جمال الفخام حبيبنا في الله بالطالب المقدار المنبت السكر مطاع الأسرار ثاني أهل الله القادة القدوة السادات صفوة ذي مال
ذليل إمام الفخر أعلي ربيع القدر فشات لك البدر يهدي لخلق الله أبو بكر بن سليم هو أحد قولي ظليم الفاجر الغسيم يحلق بأمر الله ويحيي الغريب إن كان بواسيق يلهيك بالسبيل هذا بفضل الله لما قراه العبد فحاش من نجد وقال على سعاد يأتي بجود الله ولا أبدا كثير عصياني كثير طغياني كم خالف أمر الله حسبي حق القوم نلحق بهم في اليوم وما جرى من لوم يغفر بجاه الله لأنه أمير وقلبه طهير ولا له نسير إلا عباد الله يا سادتي قرى في الحال بدرا ما فيك بتمرى الله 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 قوموا معي قوما وقضوا الذي رمى كل مدى لهما يأتي بأول الله كفى كفى ما بيدا لي عسوابي بالحل يا حبابي فإنكم بالله كونوا لنا نصرا بالسيف والقدرة وكل ما نكره والشوش لله حيا بكم حيا للدين ودنيا حيا بكم حيا حيا بنصر الله يقدمه جبرائيل أيضا وميكائيل فإنه قد قيل في الوقت جعل الله والمصطفى طهير والمرتضى نسير وابناح والبقير والكل حسب الله حسبي بهم حسبي هم صفوة الرب بالفضل والقرب والقول شيء لله وصلي وسلم دوب على نبي المحبوب بحياة المطلوب أجمع بفضل الله مشائخ الغدرة سالنا نطرا بجاه أهل الله يا مواطن الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها
بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا حلال العقول سالمة وحلى القلوب عالمة قوموا بحمة عادمة وبصدق نية جازمة فحيا إليها المنتهى قد قال أرباب النهى يا الله بها يا الله بها دعوة عجيبة حتامة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربنا يا ربنا والطف بنا واغفر لنا واختم بخير عندنا إبانا يوم طامة فالموت عادل قريب كل له منه نسيب ملكان داخل أو نسيب فهو مصيبة أما يا الله بها يا الله بها يا الله بغسل الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بغسل الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بغسل الخاتمة ثم إذا مت أتوب وغسلوك وكفنوك وشايعوك والحدوك وسرت جيفا خما يا رب كل يا مؤيد إذا رشد الجبين واخدم إلهي باليقين من قبل لو بالله ما يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة دنياك ما هي للمقار وإنما هي للممار ففكر وأمعن في النظار ولا تكون كسائمة يا ربي ما معنا عمل وكسبنا كل ذلال لنا فيك عمل تحيي العظام رامة يا الله بها يا الله بها
الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة قد حان حين الانتقال والعمر ولا في ضلال لكن أرجو ذا الجلال بجاه والد فاطمة بجاه والد فاطمة ومنون بوصل الخاتمة بجاه والد فاطمة ومنون بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة ومنون بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول إن شاء الله. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وسائر العباد الله الصالحين أن الله درجتهم في الجنة وينفعهم في شفاعتهم وينفعنا ببركتهم ويرزقنا محبتهم والتخلق بأخلاقهم ويشركنا في زمرتهم في عافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتح إلى رسولنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علوي خالع قسم وسلم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وسيدنا علوي بن الفقيه وإخواني وسيدنا علوي عم الفقيه وابنه أحمد ساداتنا علوي وعلوي ابن الفقيه وعلي وعبد الله ابني علوي ابن الفقيه وسيدنا محمد مولد دويله والشيخ عبد الرحمن السقاف وأولاده الشيخ أبي بكر السكران والشيخ عمر المقدار وإخوانهما والشيخ عبد الله العدروس وأولاد أبي بكر العدني وإخوانه والشيخ علي بن أبي بكر وابنه عبد الرحمن بن علي وابنه أحمد شهاب الدين وشيخنا محمد جمال الليل ومحمد مولى عيديد وسيدنا أبو بكر بن عبد الله بايشميله وسيدنا محمد بن عبد الله والشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا عمر العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الله الحداد والحبيب عمر البار والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن الفقيه والحبيب حامد بن عمر وسيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وسيدنا أحمد بن محمد المحضر وسيدنا أبو بكر بن عبد الله العطاس وسيدنا علي بن محمد الحبشي والحبيب عبد الله بن مشيخ العدروس والحبيب أحمد بن عدروس العدروس والحبيب عبد الرحمن بن الحبيب عبد الرحمن المشهور وابنه علي وابنه عبد الله بن علي المشهور والحبيب سالم بن حفيظ والحبيب عبد الله بن عمر الشاطر وجميع أولاده والحبيب علوي بن عبد الله بن شهاب الدين وابنه محمد بن علوي والحبيب إدروس بن هاشم العطاس حبيب عبد الرحمن بن شيخ بن سالم العطاس حبيب عمر بن محمد بن هود العطاس وجميع ساداتنا الأبي علوي والشيخ سعيد العمودي والشيخ سالم بن فضل بافضل والشيخ علي بن محمد الخطيب والشيخ علي سعد بن علي المنهج والشيخ عبد الله بن أحمد باصودا ومشي الحضر الجميع ووالدينا وأولادنا وأهلنا وشيخنا وعلمينا وكاتب الحضرة والد جميع المسلمين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الفاتحة لأصحاب القهوة والبخور والكرامة
ومن جاء منه خيرنا وصلنا بخير ومن كان سببا لهذا الجمع العظيم والقراء والمستمعين أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم يتقبل منهم ويغفر لوالديهم ووالدينا ولجميع المسلمين واجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياهم من كل أذى وبلوى والعافية الدائمة التامة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الفاتحة ببركة الحضرة الشريفة وهؤلاء السادة الأنجاب أن الله يسأل الإمام والأمة والراعي والرعية يفرج على المسلمين ويرحمهم برحمة هنيئة مريئة نافعة ويطرح فيها الخير والبركة ويعجل بها ويصلح السادة العلوية ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويسهل مطلوبنا يحسن أخلاقنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والبليات ويطفئ نار الفتن والمحن ما ظهر منها ما بطن ويطلع عمرنا في طاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكمال محبته ومحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم واتباع شريعته والاقتداء به وبسلفنا الصالحين. أن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله ومعموله على ما يرضي الله ورسوله ويهب لنا كل خير ويعاملنا معاملة أهل الخير ويؤم ببركة هذه الحضرة على المسلمين أجمعين ويتقبل منا يقبلنا على ما فينا ويمن على الجميع بكمال الحسن السابقة وسن الخاتمة عند الموت بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله. Mari kita baca doa dari Syekh Imam Wahab Asy-Syarani dengan niat tawassul. Mudah-mudahan Allah sehatkan badan kita, Allah angkat penyakit dalam tubuh kita, dan juga kita niatkan juga untuk sanak famili kita, keluarga kita, kerabat kita, tetangga kita, guru-guru kita atau anak-anak kita yang sedang sakit. Kita niatkan dengan berkah baca doa tawassul Imam Wahab Asy-Syarani, Allah sehatkan semua, angkat penyakitnya dan dijauhkan daripada bala dan musibah. Bitilkan ya binati syurab tawassul. Al-Fatihah. A'udzubillah Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'min ya muhaimin ya karim ya aziz khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya jabbar ya ghaffar ya sattar khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya aziz la yudam ya qayyum la yanam khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya dhal ni'mati sabiqa wa ya dhal karamati zahira wa ya dhal hujjatil baligha khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya qaimu la yazul wa ya alimu la yansa ya baqi la yafna khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya hayyu la yamut ya samadu la yad'am ya ghaniyyu la yaftaqir khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya arham min kulli rahim ya alam min kulli alim ya ahkam min kulli hakim ya akram min kulli karim ya azam min kulli azim ya adam min kulli qadim khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya man huwa fi sultani qawi ya man huwa fi dhatihi qawi ya man huwa fi 'izzihi latif ya man huwa fi lutfihi sharif ya man huwa fi mulkihi ghani khallisna minal waba ya Allah. Al-aman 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 ya man ilayhi yahrubul 'ashun ya man alayhi tawakkalul mutawakkilun ya man ilayhi yarja'ul laji'un
يا من إليه يفزع المذنبون خلصنا من الوباء يا الله الأمان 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 يا الله أسألك بأسمائك يا عالم يا دائم يا حاكم يا صبور يا ودود يا عفو يا غفور يا شكور يا قدوس يا غيور يا قيوم خلصنا من الوباء يا الله الأمان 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 يا سميع يا بديع يا رفيع يا واسع يا حافظ يا مقيت يا مجيب خلصنا من الوباء يا الله الأمان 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 يا خالق النور يا نور النور قبل كل نور يا نور بعد كل نور يا نور فوق كل نور يا نور كل نور خلصنا من الوباء يا الله الأمان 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 برحمتك يا أرحم الراحمين خلصنا من الوباء يا الله الأمان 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 برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Gobul. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan dan kita hajatkan dari munajat hadrah Basaudan dan tawasul dari Imam Wahab Syarani, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengijabah semua permohonan-permohonan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah jamaah majelis hadrah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di dalam kitab An-Nasaih Ad-Diniyah wal Wasil liman al-Habib Abdullah bin Nabil Haddad mengatakan di dalam salah satu subbabnya, wa min a'zamil muhlikah, di antara salah satu perbuatan yang mencelakakan kita adalah ar-riya, yaitu perbuatan riya. Wa qad samahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisyirkil asghar wa syirkil khafi. Riya adalah, kata Al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad, juga disampaikan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, adalah riya adalah salah satu perbuatan yang berbahaya dan mencelakakan. Nabi Muhammad SAW bahkan telah memberikan peringatan yang menamakan bahwa riya termasuk dari perbuatan syirik yang kecil, ya, syirikul asghar atau syirik yang tersembunyi, ya. Wa makna riyah di dalam kitab An-Nasaih Diniyah Al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad mengatakan makna riyah, wa makna riyah talabul manzila wa ta'zim indan nas bi amalil akhirah. Makna riyah adalah menuntut kedudukan atau kehormatan di dalam khalayak orang ramai, ya, melalui amalan-amalan perbuatan akhirat, ya. Seseorang, apa itu? Kalazi, seperti seseorang yang mendirikan sholat, berpuasa, melaksanakan apa? Menunaikan, mengeluarkan zakat, menunaikan ibadah haji, berjihad fisabilillah, atau membaca Al-Quran, atau yang kita saat ini kita lagi lakukan nih, perbuatan baik, berzikir, bermunajat, berdoa. Tetapi kesemua itu, ya, wal amal, tetapi kesemuanya itu dilakukan dengan tujuan agar apa? Agar orang memujinya, agar ingin dilihat orang, agar orang menghormati, agar orang memberi kita harta atau memberi pujian. Nah, ini makna riya. Perbuatan baik yang kita lakukan, amal ibadah kita, sholat, puasa, zakat, Quran, zikir kita, tapi niat kita untuk dilihat atau ingin dipuji atau ingin ada yang pengen dapat duit. Nah, ini berat nih. Ini berbicara makna riya, kembali ke hati kita masing-masing. Yang bisa tahu, yang bisa jawab Allah, yang mengetahui hati kita dan diri kita sendiri. Saat ini kita datang ke tempat ini dalam rangka berzikir, bermunajat. Niat kita ikhlas karena Allah dan Rasulnya, bukan karena niatnya untuk apa? Oh, untuk dilihat atau dipuji. Ada nggak orang yang sholat karena ingin dilihat orang?
Ada nggak? Baca Quran ingin dipuji orang, ada nggak? Ada nggak? Nah, kita tergolong yang mana nih? Tanya diri kita masing-masing, jawab ya diri kita masing-masing. Wa qad qala ta'ala faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadihi rabbi ahadan. Allah Subhanahu wa taala sudah mengingatkan, barang siapa yang mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal soleh dan janganlah mempersekutukan seorang pun dari dalam beribadah kepada Allah. Niatnya apa? Makanya di sini al-ikhlas. Niatnya harus benar-benar ikhlas untuk ibadah. Kita sholat, niatnya untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sholat kalau nggak diomelin orang tua nggak mau sholat. Atau nih Anda nih banyak nih pelajar sholatnya kalau nggak di asada sekolah nggak sholat. Kalau sekolah di asada baru sholat. Kalau di luar nggak sholat. Ada nggak begitu? Ada nggak? Ayo jawab. Ada nggak? Kenapa sholat? Kalau di asada sholat zuhurnya rajin. Diomelin sama Ustaz Safari, sama Pak Wisnu, sama Haji Usman, ya kan? Di absen. Bahkan alhamdulillah Anda nih siswa-siswi Nurus Saadah tadi pagi sholat duha nggak? Sholat duha nggak? Kenapa sholat duha? Karena disuruh. Nah ini makanya harus perbaiki nih niatnya nih. Ya nggak apa-apa kalau awal pendidikan disuruh, tapi niatnya harus ikhlas juga. Anda nggak akan berasa. Ini apalagi nih keberuntungan yang pada sekolah di Asada bukannya promosi nih kita nih. Kita nggak tahu kalau umur kita nggak ada. Banyak yang masih muda, ada yang belum ujian dulu meninggal dunia kecelakaan. Tiba-tiba amal kita dilihat sama Allah. Mana amal buruk? Oh durhaka sama orang tua, bohongin orang tua, bilang mau bayaran SPP, nggak taunya nggak dibayarin ke sekolah, duitnya buat jajan, buat beli pulsa, beli main Mobile Legend. Ada nggak begitu? Ada Ustaz? Nah besok tandain orang Ustaz. Ini yang ketawa-tawa jangan-jangan pelakunya nih. Ya. Habis bohong durhaka sama orang tua. Tapi nggak tahu di sekolahan disuruh diperintahin sholat. Alhamdulillah duhanya tiba-tiba amal ibadah diterima sama Allah. Kita nggak tahu dari mana amalnya. Makanya walaupun di sekolah, di madrasah, di pondok pesantren, kita dipaksa untuk ikut amal yang baik, niatin ikhlas karena Allah dan Rasulnya. Oh ini niat yang baik. Guru mendidik kita, para ustadz, para guru mendidik supaya beribadah, sholat zuhur berjamaah. Ini yang bagi anak-anak murid. Bagi kita yang di luar, sama. Ini nanti ini yang udah mau kawin nih kan, yang anak-anak muda juga. Jangan sholat kalau depan mertua rajin banget. Ya kan, ada nggak begitu? Depan mertua pakai peci, pakai sarung, buah, pakai kokok rajin banget. Baca Quran depan mertua, buah, sore-sore udah ngopi, buah, sambil buka Quran. Buah, kata mertuanya, Masya Allah mantu gue rajin banget nih. Mertuanya lewat, main handphone langsung. Ada nggak yang begitu? Banyak gak, Bu? Nih ibu-ibu kayaknya apal nih mantunya nih pada nih. Atau suaminya kali begitu. Biar dimasakin enak kali, jangan-jangan suaminya niatnya. Nah ini, makanya ini perbuatan ria kelihatannya kecil ya. Karena yang tahu nih makanya bisa tergolong kepada dikatakan syirik kecil ini kenapa? Karena kita bisa menyekutukan Allah. Niat kita nih ibadahnya gimana? Ibadah kita niatnya karena Allah dan Rasulnya, atau karena takut sama manusia, atau karena nggak enak sama manusia, nggak enak sama guru, nggak enak sama orang tua, nggak enak sama bos. Atau karena ini tadi lagi-lagi nauzubillah Abdullah bin Abdul sudah mengingatkan, atau karena pengen dapat duit, memberi harta. Oh biar ngajinya rajin, wah nih kalau ngajinya bacaannya bagus nih, nanti dikasih duitnya, ustadznya bagus nih. Padahal kalau niatnya pengen suaranya bagus, niatnya memang pengen supaya orang mendengar kalam ilahi yang baik, supaya orang dengar bacaan yang baik, orang tertarik. Tapi kalau niatnya sudah ujub, ini makanya antara riya dan ujub nih mirip nih semuanya nih ya. Makanya harus hati-hati nih. Ya. Dikatakan lagi dalam ayat Al-Qur'an yang lain, man kana yuridul harsal akhirah nazid lahu fil harsi, barang siapa yang menghendaki keuntungan di akhirat akan kami tambah keuntungan itu baginya, dan barang siapa
Wa man kana yuridul harsad dunya nu'tihi minha, dan barang siapa yang menghendaki keuntungan di dunia, kami memberinya kepadanya sebagian dari keuntungan dunia dan tidak ada baginya suatu bagian di akhirat. Tapi kalau niatnya untuk dunia tadi, niat ibadah kita untuk dunia, sia-sia, percuma. Mau baca Quran 30 juz setiap hari bolak-balik, kalau niatnya ingin dipuji, niatnya ingin mendapat harta, niatnya enggak karena Allah dan Rasulnya, mau sholat sunnah 1000 rakaat pun, kalau niatnya ingin dilihat orang, ingin untuk pamer, nggak akan dapat pahala di sisi Allah. Makanya dalam Quran tuh di sekolah Allah tuh ngelihat sedikit perbuatan kita tuh baik, bukannya Allah ngelihat. Makanya nih perbuatan riya ini sangat penting sekali. Ya, bahaya sekali, ini kelihatannya kecil, ringan karena yang tahu hanya diri kita masing-masing. Makanya yuk perbaikin selalu niat ikhlas kita karena Allah dan Rasulnya. Makanya di setiap sholat habis kita Allah pasang niat Allahu Akbar, niat mau sholat Allahu Akbar, di dalam bacaan doa iftitah kita apa? Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah kita berjanji loh, setiap sholat kita berjanji sama Allah, kita udah janji loh. Setiap ibadah kita, sholat kita, hidup kita hanyalah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya perbaikin niat kita benar-benar karena Allah. Insya Allah kalau niat kita ikhlas karena Allah dan Rasulnya, pasti Allah akan mendatangkan keberkahan buat kehidupan kita. Makanya yuk, insya Allah besok kita lanjutkan lagi, minggu depan kita lanjutkan lagi kajian tentang riya. Perbaikin niatnya dulu yang pertama. Nih hadir hadroh, sholat 5 waktu, ngaji Quran, belajar, niatnya nih harus ikhlas dulu. Jangan niatnya karena manusia, bahaya. Ya, yang tahu hanya diri kita masing-masing, perbaikin. Insya Allah amal kita gak akan sia-sia yang sudah kita lakukan. Kita mengharapkan ganjaran sisi Allah. Makanya tadi dalam munajat tuh kita sampaikan, dalam munajat hadroh kita baca, sampaikan juga ya. Yang tahu isi hati kita nih hanyalah Allah. Ya man ya rasira qalbi hasbitila uka hasbi famhu bi afwika zambi waslih kusudi wal a'mal. Wahai zat yang melihat semua rahasia hatiku, penglihatanmu amat terang menggalui segala rahasia. Yang tahu nih rahasia kita nih hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita berharap agar nih benar-benar ibadah yang kita lakukan ini menambah iman kita. Jangan sampai ibadah kita sudah baik, sudah luar biasa, niatnya bukan karena Allah. Makanya perbaikin untuk ikhlas karena Allah dan Rasulnya. Sebagaimana tadi disampaikan juga dalam bait hadroh, waj'al jinanak masiri waqtim bil imanil ajal. Jadikan surga sebagai tempat kembali kita dan tutup usia kita dengan membawa iman, bukan ingin. Jadi kita pengen dapatin iman yang baik di sisi Allah. Bukan niatnya sekali lagi ingin dipuji. Kan sudah ada kan apa sih peribahasa itu ya? Kita tidak hidup dari pujian dan tidak mati dari kritikan atau cacian. Jadi jangan wah kalau dikritik kesel, tapi kalau dipuji bangga, enggak. Jangan sampai kita hidup dari pujian, bahaya. Karena emang kadang-kadang nih pujian kadang-kadang awalnya kelihatannya manis, tapi lama-lama menjatuhkan kita. Manis gak kadang-kadang? Orang kalau kita dipuji itu awalnya baik, tapi lama-lama ngerusak hati kita nggak? Ini bahaya loh. Contohnya ini gampang. Oh bagus, Masya Allah ya, habis sholat berjamaah ya di Masjid Asadah ya. Alhamdulillah, saya lagi ada kesempatan memang pengen lewat masjid, pengen sholat berjamaah di masjid. Niatnya pengen ikhlas. Masya Allah, habis itu timbul deh. Wah, Alhamdulillah orang jadi ngeliat gue ya. Ada nggak tuh kadang-kadang perasaan gitu tuh? Kita lagi berbuat baik nih, orang puji sedikit. Tapi habis itu lama-lama dorongan hati kita menjadi apa? Muncul tuh bisikan setan. Merasa dia, saya udah hebat ya, alim ya. Langsung keluar masjid. Nih orang nggak sholat nih, hebatan gua nih sholat, lu nggak sholat. Kadang-kadang hati kita suka begitu nggak? Nih jujur, kadang-kadang hati kita suka begitu nggak? Merendahkan orang. Ini ngapain orang di luar nih dia nggak sholat nih, hebatan gua nih di sisi Allah gua udah sholat. Itu sedikit tuh, padahal abis dipuji sedikit, dibangga-banggain dia sholat berjamaah, langsung di depan dia melihat membanding-bandingkan dengan orang lain.
Kita nggak nyebut ke orang lain, tapi hati kita suka begitu nggak kadang-kadang nih? Ini jujur nih, hati kita suka begitu nggak kadang-kadang? Lagi jalan nih, bandingin, hebatan gua udah sholat, udah ngaji. Tadi alhamdulillah di sekolahan, di masjid baca Quran, alhamdulillah 5 surat kita baca. Ini sini nggak baca misalnya. Kadang-kadang tuh hati kita suka begitu kan tuh, suka membanding-bandingkan. Kalau habis kita berbuat baik, ini makanya ini kecil, makanya hati-hati, jangan hidup dari pujian dan kita juga tidak mati dari kritikan. Hati-hati nih, ya ini bahaya nih, ya ini bahaya. Makanya kalau ada kebanyakan orang teman lagi muji kita, hati-hati. Cukup, kalau sekali puji udah cukup, jangan muji lagi. Jangan sampai kita nanti jadi rusak amal niat kita ikhlas karena Allah, kita jadi rusak. Ya, ini mudah-mudahan sedikit ada manfaatnya insyaallah. Yang akan datang kita lanjutkan lagi tentang kajian pembagian dalam riya dan bahaya dan yang lainnya kategorinya dan cara kita untuk menghindari perbuatan riya tersebut. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekali lagi kita baca suratul Fatihah agar Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman kita dan hati kita, memperbaiki niat kita ikhlas karena Allah dan Rasulnya, dan kita berharap seperti munajat Hadrah Basudhan di akhir kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan keberkahan buat kehidupan kita. Dan kita baca suratul Fatihah juga, mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kita, urusan pekerjaan kita segala macam Allah mudahkan. Allah mayassir wa la tu'assir, Allah mayassir wa bitilkan niyah bi asrari al-Fatihah. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sama-sama kita tutup dengan zikir jalalah, dengan kalimat la ilaha illallah. Kita dihidupkan dengan kalimat la ilaha illallah. Kita berharap meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil La ihsan. ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman min zawalil iman. La ilaha illallah al-aman min zawalil iman. Wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim. Ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Rahman ya Ghafur ya Ghaffar. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama kita beristighfar buat orang tua kita, mudah-mudahan Allah ampuni semua dosa-dosa orang tua kita. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana waqsim kurubana wa'tin man qabana wa'afina wa'fu 'anna wa 'ala ta'atika a'inna. Allahumma inna nas'aluka al-hidayah wa ridha wal inayah والصحة والعافية وطول الأمور في طاعة الله ونسأل الاستقامة وحسن الخاتمة بجاه خير البرية. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.